رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون. أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه. فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم फिर से देख कर पढ़े।
وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. देखिए, जब पढ़ रहे होते हैं और जब सुन रहे होते हैं तो उस वक्त कोशिश क्या करें, टेक्स्ट को देखें, एक दूसरे को नहीं. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا إن أتاكم آتاكم नहीं है أتاكم फिर बग़ततन أو जहरतन जहरातन नहीं है जहरतन फिर से पढ़ें قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ऊंची आवाज से وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا قل لا أقول لكم عندي दाल के साथ आगे क्या आ रहा है या फिर से पढ़ें قل لا ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي फिर से ऊंची आवाज से ما يوحى إلي إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم फिर से पढ़ें सब पढ़ें और ऊंची आवाज से ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون
يتقون ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون फिर से ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه بالغداة والعشي بالغداة والعشي फिर से ولا ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين أليس الله بأعلم بالشاكرين أليس الله بأعلم بالشاكرين أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم وإذا جاءك الذين يؤمنون
كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم وأصلح فأنه फिर से पढ़ें ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم
لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو फिर से ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين फिर से ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله